السلام عليكم، اهلا وسهلا. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى تكونوا في صحه جيده. ان شاء الله اليوم غادي نشارك معكم واحد ميني بيتزا اللي هو ساهل. وكيف كتشوفوا معايا، هنايا بديت بالدقيق اللي هو العبارة عندي انايا كيلو، والكميه كتختلف على حسب كل واحد والجهد ديالو. اللي بغى يعمل القياس كيلو، اللي بغى يعمل نص كيلو، اللي بغى يربع كيلو، المهم كل واحد وهذا. هنايا ضفت ديك الدقيق، من موراه الملحه، شويه ديال السكر، شويه ديال الخميره فوريه، شويه ديال الزعتر اللي هو نقيته مزيان. ضروري خصنا نقيو داك الزعتر لان كيكون فيه بعض الحجيرات ولا بعض التراب ولا يقدر يجينا. مهم ضروري ندوزو يدانا ونتاكدوا. هنايا واحد الكويس ديال الزيت، اللي هو مخلط ما بين زيت نباتيه وزيت الزيتون، والاختيار كيبقى لكم. كان الزيتون احسن، كان مخلط حتى هو مزيان. ما كانش كنعملو غير الزيت نباتيه فقط ولا زيت بيضاء، كل واحد شنو كيقول لا. دابا غادي نضيف هاد الزبده كتبقى حتى هي اختياريه على حسب بغيتو زيدوها بغيتو بلاش. غير هي كتجيبنا العجينه مفتيه واحد شويه ماشي بزاف. كنخلط ديك المكونات مزيان بديك الخلاط، ودابا صافي غادي نضيف الماء وبالتدريج وانا كنخلط. الماء ضروري يكون دافي باش كنفع عنا ديك الخميره. لان لما كانش الماء دافي ديك الخميره والو ما غاديش تتفاعل وما غاديش يتخمرنا هاد العجينه ديال الميني بيتزا. وصافي هنايا كنبقى نجمع هاد العجينه بهاد الطريقه، كنخلط وكندخل داك الطحين مزيان في بعضيتو، ومن بعد كنبقى ندلك فيها واحد شويه. ضروري كندلكوها واحد شويه، ما خصهاش تجي قاصحه بزاف وما خصهاش تجي رخويه زعما بزاف خفيفه. هانتوما كتشوفوا هنايا جمعتها صافي. دابا غادي نطلق على سطح العمل وغادي نقطع واحد 4 ديال الطروفه ولا المهم شحال ما كيخرجنا، باش محين كنجيو نخدموه كنخدموا وحده بوحده باش ما كنضيعوش العجين. هنا خرجوا لي 6 ديال الكويرات، غادي نلوي كل وحده بوحده. هانتوما كتشوفوا العجينه كتجي واقفه ومزيونه وفي نفس الوقت رطبه باش كتجينا سهله في الخدمه. دابا غادي نجمع هاد العجينه وغادي نحيدها ترتاح واحد شويه وندوز هذاك نطلق معاكم مباشره. كيف كتشوفوا هنايا كنرش سطح العمليه بالدقيق ولا مايزينا اللي بغيتو. انا هنايا كان عندي مايزينا، طلقت على هذا الشكل. ما خصهاش تجي رقيقه بزاف وما خصهاش تجي غليظه. انا مشيت معكم بالتفاصيل. هانتوما كتشوفوا وكنقطعوه بهذا القالب باش كيجينا القياس متساوي، وكيجيونا الخبيزات معوضين. وضروري حين نكون كنقطعوا العجينه نرخفوها واحد شويه باش ما تبقى، باش حين نقطعوا ما تكمشناش ديك الخبيزات ميني بيتزا، ما يتكمشوش يبقاو كيف ما هما. دابا ديك العجينه كنجمعها مزيان وكنعاود نلويها وكنخليها ترتاح على جانب باش كنرجع نخدمها. من بعد ما كنخدم واحده اخرى كنرجع نخدم هذاك. صافي هنايا كنتقب ديك الخبيزات ديال ميني بيتزا، كنتقبهم مزيان وكندخلهم الفران على نار مهيله. وهاهي ميني بيتزا ديالي وجدات. هانتوما كتشوفوا كيتحمرونا من تحت واحد شويه، ولكن من الفوق ماشي ضروري يتحمروا، المهم يكون عين العجينه زعما طيبه وصافي. هانتوما كتشوفوا كتجينا مزيونه وخفيفه، وكنعمروها باللي بغينا. المهم اللي كان عندنا في الدار كنعمروها به. المهم سواء التون سواء الجداد سواء المهم كفيته اي حاجه كنعمروهم بها وكيجيو غزالين صراحه. الله نتوما كتشوفوا كيجيو روعين روعين. وصافي هذا هو الميني بيتزا ديالي، وكنتمنى يعجبكم وكنتمنى نكون خفيفه ظريفه عليكم وكنتمنى لي اول مره كيصادوا بالقناه تغادروا الاشتراك وفعل الجرس يوصلكم كل جديد. والى اللقاء واشوفكم بروكين ان شاء الله. السلام عليكم.